الشديدة. يا أمة محمد، هذا ضوء قليل، وهذا استعراض خفيف، وهذه مطالعة ناقصة للإسلام والمسلمين التي قدمتها أمامكم، وأنكم تعلمون أكثر من هذا، وأنتم تشاهدون بالتلفاز أفصح من هذا، وتسمعون عن طريق الإذاعات العالمية والبريطانية أبشع من هذا. فالجملة أن الإسلام وأصحابه، أن الإسلام ومشاعره، أن الإسلام ومعابده، أن الإسلام وبلاده مصابون بالسهام الحادة والنضال الشارعة تلقى على ديارهم وعمرانهم القنابل السامة الفتاكة الهدامة. يا أمة محمد، كم تدعون أننا فرسان من الجيوش الإسلامية؟ إنكم تدعون أننا حراس للحرم الإسلامي، إنكم تدعون أننا شبان من الأسرة المحمدية، إنكم تدعون أننا أقسمنا على إراقة النفس والمال في سبيل الحق واليقين. فشحذوا نفوسكم فاعملوا بها عملا حقيقيا، لأنه هو العلاج الوحيد لسائر المصائب والكوارث التي نواجهها صباح مساء. يا إخواني، نحتاج اليوم إلى هذه الوحدة الإيمانية المعجزة. إن هذه الوحدة تطالب منا اليوم التضحيات الضخمة الجبارة الهائلة، إنها تطالب منا الهمة العالية الجبارة، إنها تطالب منا عقيدة جديدة، إنها تطالب منا الهمة العالية التي تحث على القول أينقص الدين وأنا حي. فيا أمة محمد، فشحذوا نفوسكم واربطوا برباط التضامن والوفاق، واجتمعوا اجتماعا مثاليا، وكونوا عباد الله إخوانا، وقدموا أسوة حقيقية للالتزام بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فتكون العزة السالفة والمجد العريق لكم كما كان إسلافنا العظام. وأكتفي بقول الشاعر: ماذا التقاطع في الإسلام بينكم وأنتم يا عباد الله إخوان؟ لمثل هذا يذوب القلب من كمدي إن كان في القلب إسلام وإيمان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.